السلام عليكم يا جماعة، يوم جديد فيديو جديد وحلقة جديد في منطقة سياحية. ويب يا جماعة لا تنسوا تحطونا اشتراك ولايكاتكم عشان مساعدة اكبر. وطبعا يا شباب تسألوني ليش محمد انت بالغابة او هيك. يا جماعة انا جاي هلا لهون، وصلنا الساعة 4 طلعت بالبيت، انا عند حدود نمسا تقريبا. طيب وبكرة الصبح هلا راح نورجيكم شو بدنا نساوي وعم نخيم وهيك شي. بكرة ان شاء الله راح اورجيكم مناظر اسطورة حيعجبكم. طيب خليكم تشاهدوا الفيديو. طيب خلينا نبلش. Let's go. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you. يا كمية طيبة وصفا ولا أطيب من شهر العسل ولا شهر العسل. إيه اسمع ولنوده نوده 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 وطلعت أكبر عقروتي. طبعا يا جماعة رشيد الله بصب الشاي، شوفوا هذا رشيد. حاولوا يا جماعة الخير، بصب لنا كاس شاي. أوه والله شوفوا يا جماعة، شوفوا أحلى أجواء، أحلى أجواء. بدها شاي، بدها كل شي والله. شوفوا تفضلوا على الشاي يا جماعة. طبعا يا جماعة ركبنا أول خيمة هون، والله راح نسوي خيمة تانية. طبعا نحن 4 جايين. شوفوا هذا المنطقة يا جماعة، كلنا نايمين، كلنا نايمين بس نحن فايقين. والله بدنا نشوي كمان يا عيب، إذا يوم دولة ما جانا عيب. يلا يا جماعة تقريبا هلا يا جماعة شوفوا الساعة، راح أورجيكم كم ساعة. شايفين؟ الساعة 1:48 تقريبا، الساعة 2 يا جماعة. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا باركين هيك. شوفوا يا شباب، طبعا عم ناكل شيبس وهذا. شوفوا بوشار. طبعا كنا بدنا نشوي، اجانا بوليس قالنا ممنوع. شوفوا هلا الساعة صار الساعة 2 تقريبا، 2 وشوي. قررنا نشوي بكرة الحال وقلنا عادي. المهم قضينا هذا الحياة اليوم، وإن شاء الله بكرة نقضي يوم كويس. يب خليكم معنا جماعة الخير. مثل ما شايفين هسا مين جاي معنا؟ أخوي حمود يا جماعة كلياتكم تعرفوه طبعا. أبو صلاح الورد موجود معنا، أخوه لأبو صلاح يا جماعة، يعني أخوه لبشار، أخوه بشار وأخوه أخوي، وجايبين معنا خيمة، هاي واحدة كبيرة والصغيرة يا جماعة. طبعا جايين من سيارتنا يا جماعة، هاي فتحنا شوي موتور عشان نتهوى يرتاح. هسا مثل ما قلت عم سوينا شاي عم نشرب. هسا راح نشوف شو بدنا نعمل. عالم نايمين مثل ما شايفين هون، كلنا نايمين بالسيارة، يعني يلي سهران نحن. المهم خليكم بالفيديو ونشوف شو رح نعمل، اكيد رح افرجيكم اول باول. صباح الخير يا جماعة. طبعا يا جماعة هلا فقت من النوم، طبعا مثل ما شايفين هلا الساعة 7 تقريبا. طيب يا جماعة هلا رايحين على الجبل، رح تشوفوا مناظر، شايفين وراي جبال ما جبال. هلا رح نروح من نص الجبال ان شاء الله، رح اورجيكم كل شيء. خلوكم معنا ويب يا جماعة، let's go. المهم يا جماعة الخير أنا اشتريت، خليني أفرجيكم شو اشتريت. اشتريت يا جماعة سميت، تمام، وما أدري هاي الجبنة مع السمونة، هيك بقولوا يا جماعة. يب خليكم معنا. طبعا يا جماعة الخير مثل ما شايفين بس عم تمشى، رح شوف منطقة عشان نبرك فيها. طبعا يا جماعة حتى هون ممنوع نشوي، على اساس ممنوع تصوير، بس حكينا مع security وهيك انه انا رح اصور هيك. المهم رضوا بالتصوير، اما بس ممنوع بالشوي. هسا فرجيكم في كمان عند شو اسمه. طبعا هسا فرجيكم على اليسار مناظر. الله، هسا هذا هو المكان جاي فيه انا. هسا فرجيكم. طبعا شوفوا يا جماعة، بس افرجيكم حتى هون ممنوع نخيم كنا. ثاني هون شوفي ممنوع نخيم، ممنوع تصوير على اساس، ممنوع راديو، عشانكم بس عندهم كليب. المهم يا جماعة شوفوا المناظر. الله، شايفين بحيرة أو نهر حلو كتير. ها شايفين عالم. طبعا بركي نبرك هون بهالمناطق، نسوينا قاعدة. المهم خليكم معنا رح نشوف. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا نحن على البحر وحاطين أرجيلة ومستمتعين. شوفوا هلا رح اورجيكم مناظر، شلون المناظر. والله يا جماعة بنصحكم تجوا لهون، مناظر أسطورة. طيب هلا بقول. شهر العسل والنودة نودة وطلعت أكبر. طبعا يا جماعة هلا وصلنا على هالمكان بحر، غيرنا مكاننا لأنه ذاك الاتجاه ما بصير نشوي. طبعا رشيد عم يسوي لنا كباب. شو عم تسوي؟ يا جماعة حياكم الله، حياكم. عم يسوي لنا كباب. شاي كرك، ها؟ اي عم نشرب كباب، كابتشينو كمان، تفضلوا. وهذا هو. طيب خليكم معنا يا جماعة، خيمنا هون تقريبا، وهذا عبسي. طيب خليكم معنا. طبعا جماعة الخير خلصنا، هي خلصنا شوي، هسه رح ناكل، تمام؟ وراح نشوف شو رح نسوي بعدين. والله جوعان كثير يا جماعة، قولوا من امبارح ما لي اكل. المهم راح اكل و خلينا نشوف مع بعض، ندوق هل طيب لا لا، هل عارف اشوي لا لا. okay يا جماعة الخير هسه رح ناكل، خلينا ندوق، خلينا نشوف رأي الشباب هل طيب لا لا. okay الله ما شاء الله مستوية على كيف كيفكم. حمودة طيب لا لا؟ طيب 100%. بشار طيب لا لا؟ بجنن بجنن يا جماعة، بركي كذابة جوعان مشان هيك عم بقول. المهم خلينا اكل يا جماعة. شي فاخر على الاخر. على كيف كيف. كل عنا وما بتصل على البيت. جماعة الخير شوب شوب، درجة حرارة 32. هاي أول مرة بالسنة بألمانيا نقول صار هيك شوب. و yep خليني آكل ونشوف شو رح نعمل. أتوقع قلت كتير، يعني مو بس مرة رح شو نعمل، أتوقع كل مقطع الفيديو قلت شو رح نعمل. المهم خليكم بالفيديو.